اليوم أيها الأصدقاء لدينا قائمة التحقق من الصحة، لكن هذه القائمة عندما نختار منطقة A لنفترض تعطينا المنطقة على حسب الاختيار. لدينا هذا الجدول. هذا الجدول يوجد منطقة A، منطقة 1، منطقة 2، 3، 4. لكن في الورقة المجاورة لدينا القائمة التي سوف نعمل فيها. عندما يختار المستخدم منطقة 1 نلاحظ هنا تبرمجت كلها على أساس الاختيار. فإذا بما معنى القائمة هنا مربوطة مع القائمة، ما تم تسجيله هنا هو عبارة عن منطقة 2 منطقة 3، وهنا لكن تختلف. لاحظ هنا يعطينا قائمة ال AA، هنا يعطينا قائمة ال BB. إذا تم اختيار هنا قائمة 2 نلاحظ هنا أيضا تبرمجت على ال BB. فإذا ماذا تم تصميم، ماذا تم العمل هنا؟ نلاحظ أن القائمة الموجودة هنا تم أخذها من البيانات، قائمة التحقق من الصحة. قلنا أن ما هو موجود سوف تأخذ من الورقة A من المجال B1 إلى E1، بما معناه تم تسجيل B1 إلى E1. هذا موضوع سهل للمتوسط من خبرة الإكسل. أما الإندايركت A6 بما معناه ما هو موجود في ال A6. لماذا A6؟ لأننا بصراحة هذا الجدول تم تسمية المناطق على حسب المجال، يعني بما معناه أننا عندما نقول A6 بما معناه أنه المنطقة المنطقة الأولى والمنطقة الثانية والمنطقة الثالثة. تم تحديد هذا الجدول وتصميم الأسماء هنا. لنلاحظ الآن أن المنطقة الأولى هي تابعة لهذا المجال، بما معناه من B2 إلى B5، وهنا من C2 إلى C5 من D. فإذا نحن تم تسمية هذا المجال بنفس اسم العنوان. هذا ساعدنا عندما نعطي للتحقق من الصحة الموجودة هنا أنك سوف تذهب لتأخذ indirect A5. ما هو موجود في A5؟ إذا كان مسجل منطقة 1 فإذا سوف تستدرج وتعطينا المجال كله الذي يسمى المنطقة 4، المنطقة 3. فإذا نحصل، لنفترض اخترنا منطقة 4، فإذا نحصل على محتويات الدي. لماذا؟ لأن المنطقة 4 هي هذا المجال كله اسمه منطقة. شكرا لمتابعتكم. الدرس جميل جدا ومفيد وتخصصي جدا جدا. أرجو أن يكون قد استفدتم من هذه المعلومات. ربطنا الورقة الأولى مع الورقة الثانية. الورقة الأولى تم تسمية المجالات، والورقة الثانية تم تصميم تحقق من الصحة مختلف عن تحقق من الصحة الموجود هنا، لكنها مربوطة مع بعضها البعض. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا بميزة جديدة إن شاء الله.